سلام كما يتعلو كبرات تختاتل تجرها ميديا علتاو زيناتات إيران عالمين حيزولكم ما تقلقو عبزنا يلو مقدام شدشات حساس زينانا بينيام كرماي زكايدو حكمنا ومرمرة أمريكا قبل علتي إثيوبيا عن طار إيراق تكفتو تدل زلا كينات أقدموا سقوم تخم توسد محبارة مروخ جنرال باج أدبيليت صحافة متحف مروخ جنرال برهان جولا كم زمرقة مجلس السودان نوروسيا ما أثرت نايتي بسنكي أب كومنت هزب سلازودو كفو استفرحة بوليتيكينيا إثيوبيا تأنكيد هاي مدفع جنرال تحدث وردن كالن حيزولكم متقلقو سامو داتا سبسكرايب لايك ندقبركم كتكتاتلو بخبري الدم بفلاي جمهور كتبلو لايك مقبارة يترسعو سنامي كتتال إيرراوي سرح تاريخ بينيام كرماي دحرتي قدم سالس زفرمو حادش كونترات 3 عامات مس NSN سايكلين تيم لوم قدام ناي موداتا حكمنا ومرمرة بمكياد بعوث مقدي وقعو تقدتا وينايتا كانتا خوينو NSN سايكلين تيم كابز قصل نايكل تشعن 26 عامة وددر جميرة لبينيام كرماي حلقة كانتا بمقبارة كتوادا در أقدمو كم استقلت أخا إذا كانتا عبي ناي عاوت مدبات أبر اسم حزة بتوسعون أبتي أبرواندا زدكونتو مسلتني أفريقيان منسياتون بينيام كرماي كحجزة علم الله حلف زقاء أبكر بجزء أب إيرا ما أكل مسلتني حد شمن سيت على دمتن متكل حسب كم زلوا كليت الله بس أكد أمي نبينيام كرماي جانتون عودنا من اللوم أب تمسسان زينا ناي إيران على دمتي كابل تشان 10 شمونتن كسابل تشان إدراهمشن نشوعات عامتات مس مالجيوت كانت تقدم بشكليتات ترين كاغنو كوادا درس أنها متكال إيوب مس غانتو بمسكانا كم استفلاليه غانتو بوقع حبيرا نابكال زيناتات نيزعلات مس نسجر أمريكا نتي إثيوبيا أنصار إيران سوماليان كتوكسوت الدنا دنزلا حدقن يوكينات تميلا كم زي تعزبو أب حدش وزا استراتيجي هاجراوت أتا أفريقيا حدش ندفي استراتيجي ناي هاجراوت أتا أمريكا بأفريقيا حدا كابك عند تلمتاتو أب سودان كونغون كال انزلو غريجتات مفتاح ترايزي كونه بسنكي عندارت أمحن أجنداتات مقبات بحر إثيوبيا أبقنا أفريقيا كسفن كاب زخيل زي رقات معقات ويقدم كان مكلغال علي مكسرح مخانيو أبقات 29 بنوت أرغاليتو بمسارات إتي بريزنت دونالد ترامب زفرمو سند أب أفريقيا نزكايدو زلو وقعات دو أب مبالن بحجي كبقاسو زخيلو غاء أب معقاتن كسرح مخاني غاليتو إثيوبيا ها نتي بسبب أفتك بحري أنصار سوماليان إيران زوجسوتو نايورال حساب أبز قداي تتقيسالا إذا السند زي كمتو منقس إثيوبيا حسابنا كله تقبل ويلو نحاسو زينة الزرقحو إثيوبيا أبكد معلم أنصار إيران نسلق أي حواريلات خفتو وقع عابد قامو كمزقت ما يزارئي منقس السودان روسيا أبورت السودان معسكر حيل بحري كم سوابا زغلت زينا حاسوت قبلنات إغوا كاب كرمسو من جميرو روسيا أبقماقم بحر السودان بقندوخاء أبورت السودان نمعسكر حيل بحر زخون ودب كم سوابت كم وطيتوخاء ناتبع البرهان زمرح منقسي ناي زمناوين نفرت وقع حاقس كد قبر اللمحانيو كحبر تانيحو لو مقن الزينا كابتن نبرت كارتم حاويسو نقولو مبرقاو كفال السودان مسكال قماقم بحر زمحدورو زلو منقسي البرهان حاسوت محانو تقالعو البرهان مقلتيو كاب عام تغلتشحن 10 جميرنا كساب ليت لومي مصر روسيا أبكيح بحري وتهدرا معسكر المقام أي تزاررنا كبل أبتتمان زقبورة مقلت أحبيرو جنرال تادس ورده دحري أدما سراويت أم مقاله دهيو شتا ما يكوينو خمزلو استفلالي من جدات كاب تقدما يقلزلو بحاموس نختما مقاله أنا ويزوازو على أدما سراويت تغراي تمال عربي حاموشة تحساسون كمزلو قتلو عيلو أبتني حاموس أدما استسمع مفنجارون ولا كوا أبسب زبطحو قدات كمزي لن تتحبره كساب حجيقن أمر مرا كمزلو تقليزو اتم فنجار بجزء نايستت أو لا تفنجار عينة مخانوجن كفيلة تخيل الله تمال عربي استفلالي زربات تخيلوا من بارون زبزحو كابتوم أبلا السرايت كملو سكولو كالوتون نعوم تكيم كم سمنسيو تقليت نيرو كساب حجي بنوصور كوناتات نايت أربان سقلت وقعو حبريتا إلان يخون بر بزحات بكوناتات جنرال تادسة أبشا قلوت تشميمو مركبو قالوا وقنات تادسة ورده مس فدرال منقسي تمسات إيرو كسرحيت أنيحو حجيقا ناب أديس أبا هادي ملو أفكر فكذا حدش جزيو أم حدار أنت تمديبو ذكر ما يكون زبل حبريتا يحلف الله بنتعرف قالوا وجنات جنرال تحدثه أم قال ندحنتو سلسجة تحب إلو زبلو أي تسألون كان وجناتون إتي جنرال تأثير بخون كبز خيل زحبر الله يخون برك ساب حجي نتصر حبريتا هاي توهبن
መንግስቲ ኢትዮጵያ ባዕሉ ብዝሃቦ ብረት ከሲሱ ልዕሊ 7 ዓመት ክእሰር ዝተፈርደ ፖለቲከኛ ታየ ደንደአ ጉዳዩ ካልእ ድራማ ከም ዘለዎ ተሓቢሩ። ሚኒስትር ዴኤታ ሰላምን አባል ባይቶ ክልል ኦሮሚያ ነበር አቶ ታየ ደንደአ ትማል ዓርቢዩ ናይ 7 ዓመትን 2 ወርሒ ማእሰርቲ ተፈሪድዎ። ኣብቲ ትማል ዓርቢ ዝወዓለ መገባእያ ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ፌደራል ብዘይ ሕጋዊ መገዲ ኣጽዋር ብሰንኪ መሓዙ ማእሰርቲ ከም ዝተፈርደዩ ሓቢሩ። ይኹን እምበር እቲ ጠንቂ ካልእ ምዃንዮም ዝተፈላለዩ ምንጭታት ኢትዮጵያ ዝገልጹ። ጠበቃ አቶ ታየ ክስምዑ ዝግብኦም 3 መሰኻክር መከላኸሊ ነይሮም ግን ኣይተሰምዑን። ንውሳነ ቤት ፍርዲ ነኽብር ኢና ጥርዓን ግና ኣለና ክብል ገሊጹ ነይሩ። መንግስቲ ኢትዮጵያ ነቲ ባዕሉ ነፍሱ ክከላኸል ዘረከቦ ብረት ከም መኽሰሲ ምጥቃሙ ጉልባብ ምዃኑ ጀዋር መሐመድ ገሊጹ ነይሩ። ገለ ካብቶም ኣብ ቤት ፍርዲ ዝተረኸቡ ምንጭታት እውን ዝዓበየ ጠንቂ ማእሰርቲ ናይቲ ፖለቲከኛ ኣብቲ ቅድሚ ማእሰርቱ ዘካየዶ ናይ ዩቲዩብ ቃለ መጠይቕ ኣዝዩ ብዙሕ ሰብ ኣብ መውሃቢ ርእይቶ ኮመንት ጽቡቕ ጌርካ ታየ ጅግና ነዚ መንግስቲ ዕርቃኑ ኣውፂኻዮ ቀጽል ኣብ ጎንኻ ኣለና ንስኻ ጅግና ኢኻ ብሕጂ እውን ኩሉ ምስጢር ናይዚ መንግስቲ ከተቃልዕ ክንጽበየካ ኢና ዝብል ብምርካቡ መንግስቲ ንጽልዋ ናይቲ ፖለቲከኛ ኣዝዩ ከም ዘፍርሖን እዩ ተሓቢሩ። ኣብ መወዳእታ ዜናና ባጫ ደበሌ መጽሓፍ ጽሒፉ ኣመሪቑ። ጀነራል ባጫ ደበሌ ጥበብ ጸረ ደባይ ተዋጋእቲ ዝብል መጽሓፍ ጽሒፉ። ንሱ ንባዕሉ ኣንጻር ደባይ ተዋጋእቲ ህዝባዊ ግንባር ገጢሙ ተማሪኹ ምንባሩ ከዓ መጽሓፉ ኣብ ኢድ ኣንበብቲ ቅድሚ ምብጽሓ ንብዙሓት ሰሓቕን ክምስታን ፈጢራትሎም። ነቲ ኣቐዲሙ ኣብ ግንባር ቡሬ ተጨፍጭፍና ኢሉ ምንዛዙን ሙሩኽ ምንባሩን ከዓ መጽሓፉ እንታይ ዓይነት ናይ ምምራኽ ጥበብያ ከተርእየና ኩሉ ብዙሓት ኢትዮጵያውያን ይዋዘይሉ ኣለዉ። ካብዚ ሓሊፎም እውን እቲ ሓዳሽ መጽሓፉ ካብ ተመክርኡ ተመርኪሱ ከም ዝጸሓፈ ብምግላጹ እቲ ኣብ በረኻታት ኤርትራ ኣባል ጉጅለ ባህሊ ኮይኑ ዝደርፎ ዝነበረ ደርፍታትን ሰርሖ ዝነበረ ድራማታትን ኣብ መጽሓፉ ኣእቲዎ ክኸውን ተስፋ ንገብር ክብሉ ድሮ ኪኖ ህየሳ መጽሓፍ ምንጭ ሰሓቅ ቀደም ሰንበት ተቐይሩሎ። ኣብ መምረቕታ መጽሓፍ ናይ ባጫ ደበሌ መደረ ዘስምዐ ካልእ ሙሩኽ ደባይ ተዋጋእቲ ሕወሓት ዝነበረ ጀነራል ብርሃኑ ጁላ እዩ። ንሱ እውን ነታ መጽሓፍ ክውድሳን ከቀናጅዋን ብምስምዑ ኣብ ትዕዝብቲ ካብ ምእታው ኣይደሓነን። መጽሓፍ ባጫ ደበሌ ፌደራል ሰራዊት ኢትዮጵያ ኣንጻር ደባይ ተዋጋእቲ ፋኖ ኣብ ዝገብሮ ኪናት ክትሕግዞ ድያ ዋላስ ምስቶም ብግዲ ዘንብብዋ ወታደራት ክትማረኽ ኣብ ውሽጢ ሓፂር ግዜ ክትረአያ። ሓቀኛ ገምጋም ናይታ መጽሓፍ ከዓ ኣብ ዓውደ ኪናት ኣንጻር ፋኖ ክኸውን እዩ። ክቡራት ተኸታተልተይ ናይ ሎሚ መደብና ነዚ ይመስል። ምዘቕረብ ኩልኩም ትሕዝቶ ዓጊብኩም ክትኮኑ ተስፋ ይገብር። እዛ ቻነል ምዕባያ ግን ሰብስክራይብን ላይክን ክትገብሩለይ ደግመ ምሕፀነኩም። ኣብ ዝቕፅል መደባት ብሰላም የራኽበና ሰሰናዩ።